أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. الأمر الرابع من الخاتمة. في البداية لتوضيح المطلب نقول: لو لاحظنا جملة زيد قائم لوجدنا 4 أمور. الأمر الأول الذات التي هي الموضوع وهي زيد، والأمر الثاني هو الوصف العنواني المشتق وهو قائم، والأمر الثالث وهو المبدأ الذي اشتق منه الوصف العنواني وهو القيام. والأمر الرابع هو تلبس الذات بالمبدأ لينتزع منها العنوان المشتق وهو القائم. ذات زيد لا بد أن تتلبس بالقيام، وبعد أن تتلبس بالقيام ننتزع منها وصف القائم ونحمله عليها. فعندنا 4 أمور. والسؤال هنا: قلنا في الأمر الثاني إن الذات والمبدأ الذي تتلبس به الذات متحدان أم متغايران؟ ايش قلنا؟ قلنا متغايران مختلفان. في التفرقة بين المشتق والمبدأ قلنا أن المشتق متحد مع الذات، لكن المبدأ ليس متحدا مع الذات، بل إذا قيس إلى الذات فليس هو بل غير الذات، ولذلك لا يحمل عليها كما قلنا سابقا. والآن نريد أن نتساءل: ما هو نوع المغايرة التي تحصل بين الذات والمبدأ ويمكن معها حمل المشتق على الذات المتلبسة بالمبدأ؟ الآن ركزوا وياي بالمطلب. ناظرين اليا مغايرة بين من وبين من؟ مو بين المشتق، لا، بين المبدأ والذات. هاي المغايرة التي تصحح لنا يا حمل الصفة وهو المشتق على الذات، لأن حمل الصفة يتوقف على وجود المبدأ، وهذا المبدأ لا بد فيه من اتحاد ومغايرة. ما هو نوع المغايرة المشترك؟ الجواب: المغايرة بين المبدأ والذات المتلبسة بالمبدأ على نوعين. النوع الأول المغايرة الوجودية والعينية، أي المغايرة المصداقية.
أن يكون بين الذات وبين المبدأ تغاير مصداقي في الوجود الخارجي، كما لو كانت الذات جوهرا وكان المبدأ عرض من الأعراض، كالإنسان والكاتب. فإن الإنسان أو زيد كاتب، زيد في الوجود الخارجي جوهر، أما الكاتب والكتابة فهي عرض، فهما مصداقان أم مصداق واحد؟ مصداقان في الخارج، لأن أحدهما مصداق للجوهر، مصداق جوهري، والآخر مصداق عرضي، ولا يجتمعان في مصداق واحد، لأن المقولات أجناس عالية لا تجتمع. فالنوع الأول من التغاير هو التغاير الحقيقي المصداق الخارجي العيني. النوع الثاني التغاير المفهومي مع الاتحاد في المصداق الخارجي، أي أن المبدأ ينتزع من الذات، ولذلك يغايرها مفهوما مغايرة المنتزع لمن انتزع منه. أعيد لك هالعبارة. المبدأ منين انتزع؟ من الذات، فالذات منتزع منه، والمبدأ منتزع، والمنتزع والمنتزع منه متغايران مفهوما، ولكن يتحدان مصداقا، أي في الخارج ليس لهما مصداقان، وإنما في الخارج لهما مصداق واحد، كما هو في صفات الباري سبحانه وتعالى، بناء على القول الحق بأن صفاته عين ذاته. لأنه توجد لدينا نظريتان في الصفات. النظرية الأولى ما ذهب إليه الأشاعرة، بأن الصفات زائدة على الذات، وهي قديمة بقدم الذات، ولذلك قالوا بتعدد القديم. قالوا القديم هو الذات المقدسة، والصفات السبعة اللي عددوها ما لنا علاقة قد ما هي هذه الصفات، اللي العلم والحياة والإرادة وغير ذلك والقدرة والوجود. أما القول الثاني هو قول العدلية والإمامية، أن صفاته سبحانه وتعالى عين ذاته. عين ذاته يعني شنو عين ذاته؟ عين ذاته مصداقا، أي أن العلم والقدرة والحياة والإرادة كل هذه الصفات وجودها الخارجي هو عين وجود واجب الوجود. طبعا لماذا نقول بالعينية؟ وإلا لو كانت هذه صفات عارضة على ذات واجب الوجود لاستلزم ذلك أن الذات خالية عنها، ويمكن أن تتصف بعكسها، يعني تتصف بالجهل والعجز والعياذ بالله، وهذا ما لا يمكن الالتزام به. لذلك الصفات هي عين الذات، ومقصودنا عين الذات مفهوما لو مصداقا. يعني إذا لاحظنا العالم والقادر والمريد والحي خارجا لا يوجد لها مصداق منحاز عن واجب الوجود، لا هو مصداق واحد، هو واجب الوجود. لكن
بلحاظ المفاهيم فإن مفهوم واجب الوجود يختلف عن مفهوم العالم والقادر والحي والمريد، لأن هذه المفاهيم انتزعت من الذات فمفهومها مغاير للذات ولكنها متحدة مصداقا. هذا هو النوع الثاني. فالنوع الثاني من التغاير هو التغاير وين؟ المفهومي، وإن كان يوجد اتحاد مصداقي. إذا لدينا نوعان من التغاير: التغاير في المصداق الخارجي والتغاير وين؟ المفهومي مع الاتحاد في المصداق الخارجي. والسؤال هنا: لكي يكون الحمل حقيقيا هل يشترط التغاير الحقيقي المصداقي الخارجي أم لا؟ لا يشترط ذلك، بل يكفي التغاير المفهومي وإن لم يكن هناك تغاير مصداقي. قولان في المسألة. القول الأول هو ما نختاره، وما يختاره يعني المصنف الآخون قدس سره، يقول: لا فرق بين النوعين سواء كان التغاير مصداقيا أو كان التغاير مفهوميا مع الاتحاد المصداقي. على كلا النوعين وفي كلا الفرضين يكون الإطلاق والحمل حقيقيا وليس مجازيا. ويترتب على ذلك أن إطلاق الصفات على الباري سبحانه وتعالى، عالم وقادر وحي ومريد وموجود، سيكون إطلاقا حقيقيا وليس إطلاقا مجازيا. لماذا هو إطلاق حقيقي وحمل حقيقي؟ لأننا لا نشترط إلا المغايرة المفهومية، والمغايرة المفهومية موجودة بين الذات وبين الصفات، ولذلك يكون الحمل حملا حقيقيا، إذ تكفي المغايرة الاعتبارية المفهومية ولا نشترط المغايرة المصداقية. فهذه الصفات مع الذات وإن كانت في المصداق متحدة لكنها متغايرة مفهوما، وهذا يكفي لصحة الحمل وكون الحمل حملا حقيقيا والاستعمال استعمال حقيقي. هذا هو القول الأول. القول الثاني ما ذهب إليه صاحب الفصول رحمه الله، حيث قال: نشترط في الحمل وفي الاستعمال الحقيقي نشترط المغايرة بين المبدأ والذات في مرحلة المصداق، يعني المغايرة الحقيقية الخارجية، ولا تكفي المغايرة الاعتبارية المفهومية. إذا كنا نشترط المغايرة المصداقية فهذا الشرط متحقق في صفاته تعالى مع الذات أو ليس متحققا؟ ليس متحققا، إذ لا توجد مغايرة مصداقية. نعم توجد مغايرة مفهومية، ولكن صاحب الفصول يقول هذه المغايرة لا تكفي لصحة الحمل. إذن ماذا نفعل؟ لذلك التزم صاحب الفصول بأن إطلاق صفات الباري على الذات إما هو إطلاق مجازي
بأن نقول إطلاق العالم والقادر على الممكن اللي احنا الممكنات، هذا بمعنى وهو المعنى اللغوي. أما إطلاق العالم والقادر والحي على الذات المقدسة فهو استعمال لللفظ في غير معناه الذي وضع له، فيكون إطلاقا مجازيا. أو لا، أن نلتزم بالنقل، أي أن العلم والإرادة والحياة وضعت لمعنى بالنسبة للممكنات، ثم نقلت إلى معنى آخر يشابه المعنى الأول واستعملت في الذات المقدسة. لأن النقل شنو معنى؟ شنو فرق النقل عن الارتجال؟ المنقول عن المرتجل. الموجود مناسبة بين المعنيين صار شنو؟ منقول. إذا ماكو مناسبة صار مرتجل. هنا نحن نشترط وجود مناسبة، يعني قولنا الله تعالى عالم وقولنا زيد عالم استعمال في معنى واحد أو في معنيين؟ في معنيين. عالم في زيد في معنى، وعالم في الذات المقدسة في معنى آخر، يعني نقل من المعنى الأول إلى المعنى الثاني، لكن توجد مناسبة بين المعنيين. هذا القول بالنقل. القول بالنقل يعني استعماله جن في معنيين فمو في معنى واحد، كما في لفظ الصلاة اللي هو كان سابقا بمعنى مطلق الدعاء، وهذه الصلاة المخصوصة، يعني نقل من مطلق الدعاء إلى الأفعال المخصوصة، نقل من معنى إلى معنى مع وجود مشابهة بين المعنيين. إذن حسب قولنا ونظريتنا إطلاق صفات الباري على الذات المقدسة ما هو؟ إطلاق حقيقي ولا يحتاج إلى افتراض المجاز ولا افتراض النقل. أما على نظرية صاحب الفصول التي اشترط فيها المغايرة المصداقية، فإطلاق صفات الباري على الذات المقدسة لا يكون إطلاقا حقيقيا، إذ لا يوجد تغاير مصداقي، فلا بد أن نقول إما بالنقل وإما بالمجاز. سؤال: ما هو دليلك يا صاحب الفصول على اشتراط شنو المغايرة المصداقية؟ قال: دليلي هو الإجماع، حيث أجمعوا على اشتراط المغايرة المصداقية بين الذات والمبدأ. فدليله شنو؟ الإجماع. والجواب عنه واضح. نقول: نعم، يوجد إجماع على اشتراط أصل المغايرة، وليس الإجماع على المغايرة المصداقية. لا ماكو إجماع على المغايرة المصداقية، بل ندعي، يمكن أن ندعي الإجماع على عدمها، يعني على عدم اشتراط المغايرة المصداقية. الإجماع الذي نسلم به يا إجماع الإجماع على اشتراط أصل المغايرة، لكن يا مغايرة الأعم من كونها مفهومية أو مصداقية، ولا يوجد إجماع على كونها مغايرة مصداقية. والنتيجة إذن النظرية الأولى صحيحة، إذن إطلاق الباري عليه إطلاق حقيقي. قال: الرابع: كيفية حمل صفات الباري سبحانه وتعالى على ذاته المقدسة. لا ريب في كفاية، لا ريب، هاي النظرية الأولى اللي احنا نقولها، أن المغايرة المفهومية كافية
ولا يشترط المغايرة المصداقية. لا ريب في كفاية مغايرة المبدأ مع ما يجري المشتق عليه، اللي هو ياهو اللي يجري المشتق عليه وهو الذات. مغايرة المبدأ مع الذات مفهوما، يعني تكفي المغايرة المفهومية وإن اتحدا مصداقا، ولا نشترط المغايرة المصداقية. كفاية مغايرة المبدأ مع ما يجري المشتق عليه مفهوما. هاي مفهوما تتعلق بالمغايرة. مغايرة المبدأ مع ما يجري عليه المشتق عليه مفهوما، وإن اتحدا، يوم اتحدا المبدأ والذات عينا وخارجا، كما في صفات الباري التي هي عين ذاته بالوجود الخارجي، وإن كانت تختلف مفهوما. زين، ماذا يترتب على ذلك؟ فصدق الصفات عليه تعالى يكون على الحقيقة. صدق الصفات عليه تعالى يكون إطلاقا حقيقيا. فصدق الصفات، اضرب لنا أمثلة مثل العالم والقادر والرحيم والكريم إلى غير ذلك. طبعا المصنف ذكر كم مثال؟ 4 أمثلة. المثال الأول والثاني: العالم والقادر من الصفات الثبوتية، والرحيم والكريم من الصفات الفعلية التي تنتزع من مقام الفعل. وهذا طبعا التمثيل ليس دقيقا، لأن الصفات التي قالوا هي عين الذات هي الصفات الثبوتية، أما الصفات الفعلية كالرحيم والكريم والخالق والرازق وغير ذلك فهذه تنتزع من مقام فعله سبحانه وتعالى، وهي زائدة على الذات وليست عين الذات. بينما احنا كلامنا وين؟ العين الذات اللي هي الصفات الثبوتية، فالأفضل يشيل الرحيم والكريم وش يخلي؟ القادر والحي والمريد وغير ذلك. طبعا القادر موجود، الحي والمريد وغيرها. يعني لا مو راحت، لا احنا نقول التي هي عين ذاته هي الصفات الثبوتية دون الصفات الفعلية. طبعا احنا بدون الرحمة والكرم نكون من الهالكين جزما، مثل العالم والقادر والرحيم والكريم إلى غير ذلك من صفات الكمال والجلال. طبعا كلمة الجلال، صفات الجلال في الاصطلاح هي الصفات السلبية، ونحن حينما نقول بأن صفاته عين ذاته هي الصفات الثبوتية والكمالية وليس الصفات الجلال والسلب بحسب الاصطلاح. ولذلك أيضا نأول العبارة نقول مقصودة من الجلال مو هو المعنى المصطلح وهي الصفات السلبية، لا، وإنما مقصوده الصفات الثبوتية. إذا لماذا نسميها جلال؟ لأنها تدل على جلالة وعظمة المولى سبحانه وتعالى. يعني استخدم الجلال هنا بمعناها اللغوي مو بمعناها الاصطلاحي. زين، هاي بين شارحتين طبعا الجملة. عليه تعالى، هاي عليه تعالى بمن تتعلق؟ بصدق الصفات. فصدق الصفات عليه تعالى يكون على الحقيقة، طبعا على يا مبنى، على مبنى أن الصفات عين ذاته، على ما ذهب إليه أهل الحق من عينية صفاته مع ذاته، لا على نظرية من قال أن الصفات زائدة على ذاته كما ذهب إلى ذلك الأشاعرة. زين، المهم فإن المبدأ، هذا بيان للمغايرة المفهومية بين الصفات والذات المصححة للحمد. فإن المبدأ فيها، يعني في هذه الصفات،
في العالم والقادر، المبدأ اللي هو العلم والقدرة، وإن كان عين ذاته تعالى خارجا، يعني وين مصداقا، إلا أن هذا المبدأ غير ذاته تعالى مفهوما، وهذه المغايرة المفهومية كافية في الصدق الحقيقي، تكفينا المغايرة المفهومية. ومنه انقدح، يعني شنو منه؟ من كفاية المغايرة الاعتبارية المفهومية وعدم اشتراط المغايرة المصداقية، انقدح فساد ما في الفصول. طبعا إلى آخر بحث المشتق احنا شنو مسلبين بالفصول، نجيب رأي ونرد عليه. ظاهر أنه كانت له في تلك الفترة في زمن الآخون قدس سره آراء صاحب الفصول كانت لها أهمية علمية كبيرة، ولذلك يهتم بها المصنف كثيرا. ومنه انقدح فساد ما في الفصول. زين، ما هو ما في الفصول؟ هاي نظرية ثانية. من الالتزام بالنقل أو التجوز. وين النقل أو التجوز؟ في ألفاظ الصفات الجارية عليه تعالى بناء على الحق من عينية الصفات للذات. يقول لابد أن نقول بالمجازية أو النقل. لماذا؟ لعدم المغايرة، يا مغايرة في المصداق، المغايرة الحقيقية في المصداق، لعدم المغايرة الحقيقية في المصداق التي هي معتبرة. وين معتبرة؟ في الحمل والصدق الحقيقي، المعتبرة بالاتفاق. يعني شنو؟ بالإجماع. فدليله هو شنو؟ الإجماع. طبعا هذا عجيب من صاحب الفصول. شلون عجيب؟ لأنه تقدم في درس أمس أنه لا يشترط الاتحاد الحقيقي، بل يكتفي بالاتحاد الاعتباري والتركيب. الاتحاد يكتفي فيه بالاتحاد الاعتباري، بينما في المغايرة لا يكتفي بالمغايرة الاعتبارية، لا بد من المغايرة المصداقية. هذا عجيب يعني من صاحب الفصول. ما معنى أنه كل حمل باطل؟ إذن يخصص يقول بعض أفراد الحمل باطل، بعض أفراد الحمل باطل، مو يبطل كل الحمل. احنا نريد نقول اكو حمل حقيقي، لو ماكو حمل حقيقي نقول هذا الحمل حقيقي في صفات الباري سبحانه وتعالى. طبعا حمل حقيقي مو حمل ذاتي أولي، لأنه المفهوم اكو مغايرة، هذا المفهوم غير ذاك المفهوم، فكيف يكون حمل ذاتي أولي؟ المقصود حمل شائع صنع، يعني المصداق هو عين المصداق. بلي طبعا احنا كلامنا على القول بأن الصفات عين الذات، أما إذا كانت الصفات زائدة على الذات فخارج عن محل كلامنا. وذلك احنا ما نقول زائدة الآن، ما نحكي عن الزائدة يا احتمال صاحب الفصول لم يقل زائد عن الذات. صاحب الفصول يقول الصفات عين الذات، ولكنها لا يمكن حملها حمل حقيقي لأنه لا يوجد تغاير مصداقي. فماذا نفعل؟ فنقول بالنقل أو التجوز، إما نقل أو مجاز. ينقدح منه فساد ما في الفصول. وذلك بيان لفساد كلام الفصول، وذلك لما عرفت من كفاية المغايرة مفهوما ولا يشترط المغايرة مصداقا. زين، دليله الإجماع، نقول ماكو إجماع ولا اتفاق على اعتبار غيرها. غير من؟ يعني غير المغايرة المفهومية اللي هو المغايرة المصداقية، ولا اتفاق على اعتبار المغايرة المصداقية التي هي غير المغايرة المفهومية، ولا اتفاق على اعتبار غير المغايرة المفهومية.
طبعا إن لم نقل بحصول الاتفاق على عدم اعتباره، على عدم اعتبار من؟ على عدم اعتبار غيرها، يعني غير المغايرة المفهومية. إن لم نقل بحصول الاتفاق على عدم اعتبار غير المغايرة المفهومية، اللي هو شنو غير المغايرة المفهومية؟ المغايرة المصداقية. يعني العبارة ايش راح تصير؟ إن لم نقل بحصول الاتفاق على عدم اعتبار المغايرة المصداقية. في البداية قلنا لا يوجد اتفاق على اعتبار المغايرة المصداقية. الآن شنو تلقينا؟ قلنا بل يوجد اتفاق على عدم اعتبار المغايرة المصداقية كما لا يخفى. إذن شنو يكفينا؟ المغايرة المفهومية. وقد عرفت في هذا أول الأمر الرابع ثبوت المغايرة كذلك. يعني شنو كذلك؟ المفهومية بين الذات ومبادئ الصفات. فيصح الحمل أو لا يصح؟ لا. إذن يصح الحمل ولا نحتاج لا إلى النقل ولا إلى التجوز. ملاحظة أخيرة، صاحب الفصول لم يقل الالتزام بالنقل أو التجوز، وإنما قال لا بد من الالتزام بالنقل. أما التجوز فأضافه المصنف تتميما للمطلب. الأمر الخامس، قلنا في صحة الحمل نشترط جهة مغايرة ونشترط جهة اتحاد. فإذا أردنا صحة الحمل لا بد من وجود مغايرة بين المبدأ والذات. وقلنا يكفي يا مغايرة، تكفي المغايرة الاعتبارية المفهومية، ولا يشترط المغايرة المصداقية كما تقدم في الأمر الرابع. لكن مع ذلك نشترط وجود الاتحاد والصدق والقيام، يعني قيام المبدأ بالذات. هذا أمر مسلم أنه نشترط قيام المبدأ بالذات، ولكن اختلفوا في معنى القيام. ما هو القيام المشترط؟ يا قيام يعني قيام المبدأ بالذات، ما هو نوع هذا القيام؟ توجد لدينا نظريات عديدة. النظرية الأولى ما ذهب إليه الأشاعرة، حيث قالوا القيام المراد منه هو القيام الحلولي. حينما نقول المبدأ قائم بالذات، يعني شنو قائم بالذات؟ أي حال في الذات، والذات محل. كما تقول زيد نائم. زيد نائم يعني شنو؟ يعني ذات زيد ماذا حل فيها؟ النوم. فالقيام هو القيام الحلولي. النظرية الثانية ما ذهب إليه المعتزلة، قال القيام هو القيام الحلولي، ولكنه ليس شرطا معتبرا في حمل المشتق على الذات. النظرية الأولى شنو قالت؟ قالت قيام حلولي وهو شرط في صحة الحمل، يعني إذا ماكو قيام حلولي فماكو حمل. أما نظرية ثانية شو تقول؟ القيام انفسر بمن؟ بالقيام الحلولي، لكنه شرط أو ليس شرطا؟ ليس شرطا. وذكروا على ذلك جملة من الشواهد على عدم اعتبار القيام الحلولي. نذكر شاهدا واحدا منها، وهو قوله أننا حينما نقول زيد ضارب وزيد مؤلم، هذا الحمل صحيح أو ليس صحيحا؟ هذا الحمل صحيح وحقيقي ولا إشكال فيه، ولكن الضرب
حل في زيد أو لم يحل في زيد؟ زيد ضارب، يعني الضرب حل في زيد أو لا؟ الضرب حل في عمرو المضروب المسكين. فمع أن الضرب لم يحل في زيد، مع ذلك أمكننا أن نحمله على زيد ونقول زيد ضارب، مع أنه لا يوجد حلول، بل الحلول في غير زيد، لأن الضرب حل في غير زيد. وهكذا زيد مؤلم. زيد مؤلم يعني شنو؟ الألم حل في زيد، لو حل في عمرو الذي آلمه زيد، حل في عامر في غير زيد، مع أنه لا يوجد حلول للألم في الذات وهي زيد، مع ذلك نحمله على زيد. إذا لا نشترط شنو؟ القيام الحلولي. هاي النظرية الثانية. النظرية الثالثة ما ذهب إليه صاحب الفصول، حيث قال نشترط القيام. الحمل يشترط فيه القيام، ولكن يا قيام الأعم من الحلول أو الصدور. فقولنا زيد نائم هذا قيام حلولي، أما قولنا زيد ضارب فهذا قيام صدوري، لأن الضرب صدر من زيد. فالقيام الأعم من الحلول أو الصدوري. هاي النظرية الثالثة. النظرية الرابعة ما اختاره المصنف قدس سره، قال القيام هنا بمعنى التلبس، سواء كان تلبسا حلوليا أو كان صدوريا أو كان بمعنى الوقوع منه أو الوقوع فيه أو الوقوع عليه أو كان أمرا انتزاعيا، كل ذلك هو قيام. ويعقد لهذا المطلب تحقيقا مفصلا. خلينا نقرأ هذا المقدار ثم نشرح تحقيق المصنف. قال الخامس أنه وقع الخلاف. وقع الخلاف طبعا شنو؟ بعد الاتفاق على اعتبار المغايرة، كما عرفت في الأمر الرابع، بين المبدأ وما يجري عليه المشتق وهو الذات. أكو مغايرة، وقلنا تكفي المغايرة المفهومية. وقع الخلاف في أي شيء؟ وقع الخلاف لا في الاتحاد والاتفاق من يا جهة. وقع الخلاف في اعتبار قيام المبدأ بالذات، يعني هل يعتبر قيام المبدأ بالذات أو لا يعتبر؟ وين يعتبر؟ هل يعتبر في صدق المشتق على نحو الحقيقة، أو لا يعتبر قيام المبدأ بالذات في صدق المشتق على نحو الحقيقة؟ توجد لدينا 4 نظريات. النظرية الأولى ما ذهب إليه الأشاعرة، قالوا القيام الحلولي. النظرية الثانية ما ذهب إليه المعتزلة، قالوا القيام هو الحلولي، لكن لا نشترط القيام. لماذا لا يشترطون القيام؟ لماذا؟ ضربوا لي مثال ضارب ومؤلم، يصح الحمل مع عدم وجود القيام الحلولي. وقد استدل من قال بعدم الاعتبار. يا عدم اعتبار يعني عدم اعتبار القيام، اللي هو من قال؟ المعتزلة. وقد استدل المعتزلة الذين قالوا بعدم الاعتبار بمن استدلوا؟ بصدق الضارب والمؤلم على الفاعل وهو زيد، مع قيام الضرب والألم وين؟ بالمضروب وهو عامر، بالمضروب والمؤلم اسم المفعول. فهنا صدق الضارب على زيد مع عدم وجود القيام الحلولي، وصدق المؤلم على زيد مع عدم وجود القيام الحلولي، لأن الضرب والألم لم يحل في زيد وإنما حل في غيره. هاي النظرية الثانية. النظرية الثالثة يا نظرية صاحب الفصول، ما يتعرض لها الآن المصنف، ينتقل إلى النظرية الرابعة والتحقيق.
هذا قول من هاي النظرية الرابعة، قول المصنف. يقول في التحقيق: نحن نشترط في صحة الحمل هو تلبس الذات بالمبدأ بأي نحو كان من التلبس، لأن التلبس له أنحاء يختلف باختلاف المادة، بحسب المادة. القيام والتلبس ينقسم إلى نوعين، ينقسم مثلا إلى القيام الحلولي وإلى القيام الصدوري. الحلولي يعني شنو؟ يهو اللي حل المادة، ضارب أو نائم، هذا قيام حلولي. يعني شنو حلولي؟ يعني المادة حلت في زيد، المادة وهي النوم حلت في زيد. وكذلك الصدوري، زيد ضارب. يعني شنو الصدوري؟ يعني المادة صدرت من زيد، المادة وهي الضرب صدرت من زيد. فهذا بلحاظ من؟ بلحاظ المادة. وهكذا قد يختلف القيام والتلبس بلحاظ الهيئة، لأن الهيئة إما اسم فاعل وإما اسم مفعول وإما اسم زمان وإما اسم مكان أو غير ذلك. فإن كانت الهيئة اسم فاعل فماذا تدل؟ على القيام بمعنى الوقوع عنه. حينما نقول ضارب يعني شنو ضارب؟ بالهيئة، يعني وقع عنه الضرب. أما إذا كانت اسم مفعول فبمعنى الوقوع عليه، فحينما نقول عمرو مضروب يعني وقع عليه الضرب، أو الوقوع فيه وهو الزمان والمكان. كما لو قلنا يوم الجمعة مقتل زيد، يعني شنو يوم الجمعة؟ يعني وقع القتل فيه. هذا المكان مقتل زيد، يعني شنو؟ يعني هذا المكان وقع القتل فيه. لحد الآن كم نوع صار عندنا؟ كم نوع من القيام لحد الآن؟ صار 5. القيام الحلولي والقيام الصدوري، وهذان الأولان بلحاظ المادة. ثم القيام بمعنى الوقوع منه، والقيام بمعنى الوقوع عليه، والقيام بمعنى الوقوع فيه، وهذه ترجع من؟ للهيئة. ايش صار؟ 5. بقي لدينا نوعان انتزاعيان. النوع السادس أن يكون المبدأ منتزعا عن الذات ويغايرها مفهوما، ولكنه يتحد معها مصداقا، كما في شنو؟ صفات الباري سبحانه وتعالى، تنتزع من الذات لأنها عين الذات، وتغايرها مفهوما لكنها تطابقها مصداقا. هذا العنوان السادس أو القيام السادس. القيام بالنحو السابع هو أن ينتزع المبدأ من الذات، ولكن لا وجود للمنتزع خارجا، وإنما الموجود خارجا هو فقط وفقط المنتزع منه. يعني في الخارج لا يوجد لدينا إلا مصداق علما للمنتزع. أما المنتزع فهو أمر اعتباري غير حقيقي لا وجود له في الخارج. كم نوع صار عندنا؟ إذن 7. هاي كل الأنواع السبعة يقول المصنف تكفي لصحة الحمل، ولا نشترط الصدوري ولا الحلولي ولا الوقوع منه ولا الوقوع عليه ولا الوقوع فيه ولا المنتزع المتحد مصداقا ولا المنتزع الاعتباري الذي لا مصداق له، كالملكية والزوجية طبعا مثال الأخير.
الملكية والزوجية لا وجود لها خارجا. أنا أمتلك هذا الكتاب، الموجود في الخارج ما هو؟ أنا والكتاب. أما الملكية فهي محض اعتبار لا مصداق له في الخارج. هاي 7 أنواع. صار واضح هذا؟ زين. قال والتحقيق أنه لا ينبغي أن يرتاب من كان من أولي الألباب. سجع لطيف. طبعا ناقصة بس نقول الذي كان جالسا قرب الباب، يعني أنه لا ينبغي أن يرتاب من كان من أولي الألباب في أنه يعتبر في صدق المشتق على الذات وجري المشتق على الذات. ماذا يعتبر؟ هاي من شيلها زائدة. يعتبر التلبس بالمبدأ، لكن التلبس بنحو خاص من أنحاء التلبس على اختلاف أنحاء التلبس. هاي الأنحاء منين اجتنا؟ الناشئة من اختلاف المواد تارة اللي قسمناها علما للحلول والصدور، واختلاف الهيئات تارة أخرى اللي قسمناها وقوع منه وعليه وفيه. هو راح يقولها من القيام صدورا، هذا النوع الأول، أو القيام حلولا، هذا الثاني، وكلاهما يتعلق بالمادة. طبعا مثال الأول صدورا ضارب، حلولا حناء، أو مضروب، أيضا مضروب هم حلولا. زين. هاي الثاني. ثالثا أو وقوعا عليه، أو وقوعا فيه، أو وقوعا منه. ما ذكرها المصنف، انت ضيفها. أو وقوعا عليه أو فيه أو منه. هاي كم قسم صار؟ هاي 3 إضافة ل2 صار 5. وهاي الأقسام الثلاثة راجع علما للهيئة، لأن إذا هيئة اسم فاعل وقوع منه، اسم مفعول وقوع عليه، اسم زمان ومكان وقوع فيه. زين. هاي 5. بقى عندنا السادس والسابع. أو انتزاع المبدأ عنه. يعني شنو عنه؟ يعني عما تلبس به المبدأ وهو الذات، يعني عن الذات. أو انتزاع المبدأ عن الذات مفهوما مع اتحاد المبدأ مع الذات خارجا ومصداقا. اللي هذا شنو مصداقه؟ مثال صفات الباري سبحانه وتعالى، كما في صفاته تعالى على ما أشرنا إليه آنفا، فإنها تغايره مفهوما وتتحد معه خارجا ومصداقا. القسم السابع أو انتزاعه عنه، لكن شنو؟ مع عدم تحقق في الخارج إلا للمنتزع عنه. أما المنتزع وهو المشتق والوصف فلا وجود له في الخارج، أي كان من الأمور الاعتبارية الإضافية التي ليس لها ما بإزاء في الخارج، كما في الإضافات والاعتبارات التي لا تحقق لها ولا يكون بإزائها وبحذائها في الخارج شيء. اللي شنو مثالها؟ ملكية والزوجية والحرية والرقية وغير ذلك. إذن القسم السابع خلينا عنده شوية قليل. القسم السابع اللي هو شنو؟ أن يكون أمر انتزاع ولكنه شنو؟ اعتباري لا مصداق له في الخارج. هذا أطلق عليه المصنف الخارج المحمول في قبال المحمول بالضميمة. ولتوضيح هذا الفرق بين الخارج المحمول والمحمول بالضميمة نقول المحمول إما أن يكون ذاتيا، يعني من ذاتيات باب إيثاغوزي اللي هي الجنس والفصل، كقولنا الإنسان وحيوان ناطق، وهو ذاتي باب إيثاغوزي. وإما أن يكون من لوازم الذات، وهو ما يسمى بذاتي باب البرهان، كالإمكان الذي هو من لوازم الممكن التي لا تنفك عنه،
كقولنا الإنسان ممكن، أو أن يكون المحمول من صميمه، يعني في هذا المحمول يكون منتزعا عن الذات، ولكن انتزاعه وحمله على الذات لا يحتاج إلى ضم أي شيء آخر، بل تكفي نفس الذات. كقولنا البياض أبيض، انتزاع الأبيض من البياض يحتاج إلى ضميمه؟ ما يحتاج إلى ضميمه، وهذا ما يسمى المحمول من صميمه. النوع الرابع المحمول بالضميمه، يعني ينتزع من الذات ويحمل عليها ولكن بضميمة شيء آخر، كقولنا الجسم أبيض، فإن ثبوت البياض للجسم ليس من صميم الجسم وإنما بالضميمة. يعني شنو بالضميمة؟ لابد أن يعرض البياض على الجسم ثم نقول الجسم أبيض، فهذا المحمول بالضميمة. النوع الخامس المحمول الاعتباري الذي لا وجود له خارجا، كالملكية والزوجية وغير ذلك. كم قسم من المحمول إذن؟ 5. خلينا سريعا. ذاتي باب إيثاغوس، لازم الذات اللي هو ذاتي باب البرهان، المحمول من صميمه، المحمول بالضميمة، الأمر الاعتباري. كم قسم؟ 5. هذا القسم الخامس اللي هو الأمر الاعتباري أطلق عليه المصنف الخارج المحمول فقط وفقط. القسم الخامس اسماه الخارج المحمول. بينما اصطلاح بعض الحكماء والمناطق أن المقصود من الخارج المحمول هو كل ما كان لا يحتاج إلى ضميمه، سواء كان أمرا اعتباريا كالقسم الخامس أو كان كالقسم الثالث وهو المحمول من صميمه. قالوا كله يسمى الخارج المحمول، يعني خارج من الذات ويحمل عليها بدون ضميمه يسمى خارج محمول، والخارج عن الذات وهو أمر اعتباري أيضا يسمى خارج محمول. هذا اصطلاحهم، لكن اصطلاح المصنف خاص بالقسم الخامس. لذلك قال كما في الإضافات والاعتبارات التي لا تحقق لها ولا يكون بحذائها في الخارج والمصداق شيء وتكون من الخارج المحمول، ففسر الخارج المحمول بمن؟ بالقسم الخامس وهو المحمولات الاعتبارية، للمحمول بالضميمة اللي هو يقسم البين القسم الرابع. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.